السلام عليكم البنات، الدراري، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير ولقيكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وعواشركم مبروكه. هنايا البنات وجدت معكم واحد العمارة ديال الكريب. هنا عندي البصله الخضاريه وعندي خيزو و courgette او القرعة خضراء، ودرت ليها شوية الزيت البلدية وشوية ديال الملح وشوية ديال الابزار، ودرت ليها الزعتر. البنات كيتواتى معها صراحة. سمحوا لي ما صورت معكم من الاول حتى بديت كما العادة كما ولفتو. ايوا هنايا البنات جبت شوية ديال la dinde، هذا la dinde قطعته شوية شوية ودرت ليه شوية ديال الزبدة و ابزار والثوم بودر والمليحه. هادشي اللي درت لها البنات فقط، وهكا راه كيجي مزيان، كيجي بنين بهكا. ما الا طيبتيه بالخضر ما كتبقى حتى مذاق. المهم مرة كندير هكا ومرة كندير هكا، كتنوع، ولكن هكا بالمذاق كيجي زوين. الا طيبتي بوحدو بشوية الزبدة كيجي زوين صراحة. المهم البنات نخليه حتى يتشحر مزيان مزيان ان شاء الله، وان شاء الله نرجع معكم نوجد معكم الكريب ديالي. هنايا البنات الكريب ديالي كنوجد هذاك les Moulinex او الخلاط الكهربائي. عندي استغفر الله، ندير سليتو ديال الهيلي بجوج بيضات، الدقيق، شوية تومة بودره والمليحه وشوية ديال الزعتر وجوج المعالق ديال الزبدة مذوبه. هادشي اللي عندي البنات، الزبدة ذوبتها هي البنات. هادشي اللي زعما بكريب عادي، الا ما عندك توم بودره كتغنى عليه، كدير غير كتسمي باي حاجة عندك متوفر عندك، كديري غير الزعتر ولا عندك ديريها كتجي فيها le goût بنينه. ايوا هذا ما كان. نخلط معكم الخلاط هذا، ندير البيضات وندير هادشي كامل ونخلطو. راه هو دغيا دغيا كيوجد صراحة، خفيف ظريف صراحة، دغيا كيوجد هذا، وصراحة كيكون بنين. هنا كيعجبنا بزاف، كتكون فيها ديك البنه ديال الزعتر كيجي زوين بزاف. ومرة هكا مرة هكا، وكنضيف الحليب، لتر ديال الحليب. اللي بغى يدير كمية كبيرة يديرها، هادي مهم ماشي بزاف. الا بغيتي دير لتر ديال الحليب دير لتر ديال الحليب و 4 د البيضات ولا 3، غير 3 د البيضات. المهم داكشي ديرو غير على عينك ميزانك، ماشي ضروري تضبط. المهم البنات سمحوا لي كاين الاذان ديال صلاة الظهر وقطعت. الا بغيتي ديري ديال الحليب غادي ديري غير 3 د البيضات بلا ما دير 4 د البيضات. وبعد المرات كندير غير بيضة وحده، بسميتو غير هادو صغارين، بيضة وحده لتر ديال الحليب، جوج بيضات لترو. المهم داكشي كيبقى غير اختياري، الا بغيتي تنقصي تنقصي، الا بغيتي تزيدي تزيدي، كلهم كيجيو به زوينين. ايوا هذا ما كان. غادي نخلط الخليط البنات، خلط ديك المقادير كاملين، ومن بعد نضيف ليهم، من بعد غادي نضيف لهم الدقيق البنات. خلطهم كاملين بوحدهم، عاد نضيف لهم الدقيق. الا بغيتي ديروا الحلو كتحيدوا الزعتر وتحيدوا الثومه بودر والمليحه وديروا سنيده وال vanille. هذا ما كان البنات. ايوا نديروا الخلط مزيان، راه كما قلت لكم دغيا دغيا كيوجد، وحتى في الطياب ديالو ساهل دغيا. ايوا يا البنات انا من بعد وجدتو، راه كما كتشوفوا لقيتو باقي خفيف، نضيف ليه دقيق مازال عفوا تسمحوا لي، ما يكونش ثقيل وما يكونش خفيف عاوتاني باش ما يعذبكم في الطياب. ايوا هذا ما كان. نتمنى ان شاء الله ما تنساوناش من partage و like. وهنا من بعد البنات بديت كنطيب فيه، راه كما قلت لكم ساهل دغيا كيوجد. ايوا انايا البنات كنطيب وكنعمر حيت ما عنديش الوقت. ايوا هنا كنجبد ديك الخضرة اللي طيبتها. ديك العماره، كنجيب هذاك la dinde وشوية ديال الموتزاريلا واي نوع من الفرماج عندكم. كاين عندكم داك ديال السندويتشات، عندكم فرماج حمار، ما عندكم غير المثلثات كتضيفوه، ما عندكم بلا ما ديروه. المهم الحشوه كتبقى اختياري. و بنادم الا بغى يرتاح من اللحوم ماشي ما نديرو دائما اللحوم دائما دائما. بعض المرات كنديرو بوحدو غير مع الخضره. ايوا هكايا البنات، راه تبارك الله ما شاء الله كل وحده فيكم كتعرف. نجمعها هي البنات ونحطها ندير لهم هكا حتى نكمل داك الخليط. من هذيك كطيب وانا جمعت هادي، ضربت عصفورين بحجره واحدة كما كيقولوا باش نربح الوقت حيت مشى عليا الحال صراحة. ايوا هكا ما كان البنات، نطيب ونعمر كما العادة شوية ديال العمارة وشوية ديال صدر الدجاج وشوية ديال الموتزاريلا، وعاوتاني نجمعها. اللي بغات دير ليها صوص ديرو يا البنات، انا ما كيعجبنيش كنخليو هكا. ايوا المهم البنات هادي طابت، حيدتها ونضيف معكم واحدة اخرى. راه ما تقيلش البنات. ايوا هذا ما كنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتقبلوا عليا. والمهم كما كنقول لكم دائما كنشارك معكم داكشي اللي قسم الله، كل واحد خيره في ظهره. ايوا هذا ما كان. هنايا البنات الا عندكم البانيني كديرهم في البانيني، الا ما عندكمش هنايا البنات للاسف انا عندي البانيني تهرس وطيبتهم غير في المقله. صراحة البانيني كيسهل الامور صراحة. واللي ما عندوش البانيني يديرهم غير ملي ما عندي بانيني كنديرهم غير هكا وكيجيو زوينين صراحة. ولكن حتى هو راه مزيان كيسهل لك الامور، كديرها في البانيني وكتسدو صافي دغيا كيوجدو بلا ما تقلبي بلا والو. ايوا ها هما يا البنات، ها هما الكريبات ديالي مالحين صراحة، جاو زوينين بزاف. هاد الكمية البنات على ما اظن خرجت ليا 10 12، انا حطيت غير 6 و 12 لا يقبل او 6 اخرين لا يقبلهم. ايوا هنايا البنات الا شفتوهم راه كيجيو زوينين وخفافين ما كيتعجنوا ما والو، راه كتشوفوا كلشي بينكم تبارك الله ما شاء الله. اللي بغى يدير ليه la sauce يزيدها ليه، اللي بغى المهم داكشي كيبقى اختياري. المهم انا واللي جا حتى لهنا ما ينساناش من لايكات، الله يجازيكم بالخير والسلام عليكم.